مكتبتها بالجروبات ضميتها وياك لان قلت لي الخطاب السياسي السني ما على تقدم، التقدم ما طلع منهم. اعطيك معلومه تصير سابقه عندك بالبرنامج، يعني مكتبه علي ضميتها. تفضل استاذ منى. استاذ هيثم. بالدوره الثانيه انا كنت نائب. طيب. انطرح قانون العطل. وتقدم من المجلس الاعلى في حينها طلب في اعتبار ان يتضمن يوم الغدير عطله رسميه. طيب. رفضنا. تعرف من ساندنا؟ التيار الصدري. وخطاب التيار الصدري كان ان هذا مطلب طائفي لا نقبل فيه ان يتضمن قانون وطني مطلب طائفي. هذا كان خطاب التيار الصدري بالدوره الثانيه. ما اقدر اجاوبك زين لا اجاوبك عليها. لا اقول لك اياها. يقول اذا نسيت حضر شهاده اعطيني شهودك. ما حدا مما بدا عفوا ما حدا مما بدا اللي التيار الصدري كان رافضا ومساندا لنا بالدوره الثانيه عندما قدم طلب من بعض التيارات المشكلة الشيعية. طيب. مطلبا بتضمين عيد الغدير ضمن قانون العطل الرسمية، والتيار الصدري انضم معنا وكان صوته أعلى من صوتنا باعتبار هذا مطلب طائفي. طيب. شنو اللي غير؟ نفس من الزعيم. بس نفس الزعيم. منو من التيار؟ نفس الزعيم هو التيار السيد اليوم. خلينا نشوفهم امام الجمهور حقيقة. عفوا ولذلك اي والله اقول لك في وقتها كان الأحرار لو منو كان في وقتها كان. لا لو اعطيني اسماء قل لي فلان وفلان. الكتلة الصدرية اجتمعت معنا في رفض هذا الشيء. إذا سمحت اليوم ارجع لهم بقول لك هذا. طيب. فما حدا مما بدا اللي التيار الصدري نفس الزعيمه نفسها. اليوم لما شنو الدوافع؟ الواقعه اولا خلي هسه لا قول لي الدوافع بعدين ارجع لي على الواقع. واضح بالنسبه يعني واضح لا نتمنى قلتها اني واقولها بالصوت العالي وبشكل واضح لا نتمنى لسيد مقتدى في أن يحسم خلافات الشيعية بإثارة قضية طائفية ممكن أن تنعكس سلبا على واقع المجتمع العراقي ويكون ثمنها الدم العراقي. أكو إشكالية جدا كبيرة. أخي دا أقول لك اليوم وصلت المرحلة اللي صعد الموضوع أنه هيئة علماء المسلمين تتخذ موقف. كان نفس أستاذ منافقة في الأسبوع قال المجتمع ما طلع ولا حد الآن. زين